عليكم، كيف حالك؟ زين. هذا جلاية ديش واشر حق مطعم شركة امبيرو. هذا في مشكلة، أنا أروح هناك أول في 3 نفر يجي كل هذا دين سيركوليشن موتور خربان، خسارة زيادة كده. أنا أروح هناك أنا تشيك أسوي فحص، هذا فيه خربان بس هذا صغير دينامو. أوكي، أنا غيرته الحين الحمد لله 100 100 شغال.